السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. كان من المعروف في العصور الوسطى عن السحرة أنهم يتواصلون مع بعضهم البعض عن طريق التجمعات السرية التي غالبا ما تنعقد في حضور الشيطان حسب الزعم. ومن أهم هذه التجمعات ما يسمى تجمع السابات، وهو عبارة عن تجمع كبير لعدد ضخم من السحرة الذين يأتون من كل حدب وصوب لحضور هذا الاجتماع للعديد من الأسباب، منها تجديد العهد مع الشيطان وتعميد السحرة الجدد ومناقشة أمورهم. وطبقا للمصادر لا يوجد أي نوع آخر من الاجتماعات يوازي أو يتفوق على السابات، حيث أنه يعد التجمع الأعظم عند السحرة وطوائف عبدة الشيطان. اهتم الكثير من الباحثين والدارسين للسحر في العصور الوسطى بعالم السابات، ومن بين هؤلاء الدكتور بيتر هينغ الذي قام بجمع مصادر معلومات من كبار الدارسين لتجمعات السحرة مثل الدكتورة مارغاريت موراي والدكتور مونتاغو سوسريت، حيث استنتج أن الكثيرين ممن كانوا يحضرون مثل هذه الاجتماعات كانوا من أتباع الديانات الوثنية القديمة، وكان جل همهم المحافظة على مراسم وطقوس هذه الديانات. أما الأغلبية من المجتمعين فكانوا من السحرة وعبدة الشيطان الذين يحضرون لتجديد ولائهم للشيطان وليستمدوا منه القوة الزائفة التي يزينها لهم وتلقي التعليمات التي تعينهم في أعمالهم السحرية. يحرص السحرة على أن يكون اجتماع السابات بمعزل عن أي مخلوق آخر، كما يحرصون على حضوره مهما كانت المسافة بعيدة. تبدأ طقوس ومراسم السابات فور اكتمال عدد الحاضرين. بعد ذلك يجلس الشيطان الذي سنصفه لاحقا على كيان كبير في منتصف مكان الاجتماع، حيث يقدم له الحاضرون فروض الطاعة والولاء والاحترام وينادونه قائلين: يا ربنا، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ويتوسلون إليه ويسجدون له. ثم يجلس الحاضرون على مائدة تقدم لهم فيها أطعمة خاصة مثل اللحوم الغير المطبوخة والنبيذ، وفي مصادر غير مؤكدة يقال أنهم يأكلون لحوم البشر ويشربون دماءهم. ثم ترفع المائدة بعد الانتهاء من الطعام لتبدأ مراسم حفلة الرقص، لكن الرقص هنا مختلف عن الرقص المألوف، فالرقص في اجتماعات السابات غريب وشيطاني بقدر غرابة المجتمعين، حيث يلتصق كل اثنين من الراقصين ظهرا بظهر ويحركون رؤوسهم إلى الأمام وإلى الخلف، ثم يأخذون في الدوران حول أنفسهم كالمجانين وهم في غيبوبة بفعل الخمور والمخدرات التي تعاطونها أثناء الاحتفال. ثم تنتهي حفلة الرقص بحفلة عربدة، أي جنس جماعي، بين الحاضرين، ثم تبدأ بعدها مراسم التعميد وتجديد العهود مع الشيطان، حيث يقف الحاضرون أمام الشيطان قائلين: نحن نكفر بخالق السماوات والأرض، نحن نكره وندم على عباداتنا السابقة، أنا أتقدم بالولاء والعبادة لسيدي إبليس، والعياذ بالله من هذا القول. ويعد هذا التعهد بمثابة القسم للمتعمد الجديد، وفي نفس الوقت هو تجديد للعهد بين السحرة والشيطان. ثم يبدأ تعميد الساحر الجديد، حيث يتم تغطيسه في حوض به مياه سوداء لا يعرف ماهيتها، تسمى المياه الشيطانية. ثم يطلق على الساحر الجديد اسم سري يعرف به خلال اجتماعات السابات القادمة، ويعلم جسمه بالختم الشيطاني. ثم يقوم الساحر الجديد بتقبيل مؤخرة الشيطان كنوع من أنواع الطاعة. يوجد الكثير من المعلومات عن اجتماع السابات في المراجع والكتب التي بدأ ظهورها منذ القرن الخامس عشر، بالإضافة للكثير من التقارير التي تتحدث عن السابات في السنين التالية. ومن مجمل هذه التقارير أن الشيطان يحضر بنفسه في هذه الاجتماعات. ومن الأوصاف التي وردت في هذه التقارير أن الشيطان يحضر في شكل كائن برأس ماعز وجسده أحمر قاتم، وهذه هي الصورة المألوفة لهيئة الشيطان في الأساطير والفولكلور الشعبي.
وفي وصف آخر أقل حدة وأكثر تصديقا من الوصف السابق أن الشيطان يظهر في هيئة شاب أسود العينين لا بياض فيهما، ويرتدي ملابسا من جلود الحيوانات، وتحيط به رائحة الكبريت. تشير التقارير أن الاجتماعات السابات كانت غالبا في ليلة السبت، ويعقد 4 اجتماعات سابات في العام الواحد، وكانت الاجتماعات تبدأ قبل منتصف الليل ب2 ويستمر حتى يبلغ ذروته في بداية نهار اليوم التالي. كما تقول بعض المصادر أن صياح الديك يكون الإشارة على نهاية الاجتماع، وهذه النقطة تتوافق مع ما جاء في الأحاديث النبوية الشريفة في أن الديكة تصيح عند رؤيتها للملائكة، وربما يفر الشيطان عند حضور الملائكة. ويقال أنه في أثناء الاحتفال في السابات يتم إعطاء كل ساحر تعويذة سحرية يستخدمها لاستدعاء خدم السحرة من الشياطين. ويقول المتخصصون في هذا الموضوع أن المساعدين من الشياطين يمتلكون قوى متعددة، مثل أسمودس أمير الخدم الشيطاني الذي يسخر للساحر أو الساحرة الشياطين لخدمتهم في أعمالهم السحرية. جدير بالذكر أن كلمة سابات هي كلمة عبرية الأصل، وهي تعني يوم السبت في العربية. ورغم تأسيس هذه العقائد الشيطانية وحتى الآن ومع كل الدراسات والتقارير يظل عالم السابات نصفه حقيقة ونصفه خيال، ويظل عالم مليء بالغموض ومع هذا الكم الكبير من المعلومات والتقارير، إلا أنه لم يتمكن أحد من العلماء والباحثين في الخوض بشكل كامل في عالم السابات لمعرفة كل خباياه وأسراره. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.